جبنا لكم اكباس ليز، بيها لكزس وبيها bicycle وبيها بعد شنو مصطفى؟ بيها تليفون سامسونج. تعال جيب الكرتون هنا وافتح قدامكم، راح نفتح. راويهم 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 على مود يصدقون، لان اكو بيهم ما واصلهم. باعوا، هذا عدل هذا بس عدل عدل. عدلت. هاي تخيل. شكو. يلا. بالكيس. افتح افتح قدام، تعال هنا، انا افتح، تعال هنا. جيب واحد ورا واحد. الله، شنو؟ اقراها اقراها. مبروك، ربحت ليز 250 مجاني، يعني بعد لك ليز انا احس. تعال، هاي هاي هاي، افتح من هاي، افتح من اياها هديه. افتح من هاي هاي. يجي اياها هديه. نفتح الثاني. يلا. هم ربحت شيبس ثاني. والله. باع هذه شباب. الهدية هسه. بس راويهم راويهم، هاك راويهم راويهم راويهم، خلي يشوفون. مبروك. شباب الله عليكم، بي يعني لكزس، بي سيارة لكزس. شباب راح اخليكم ال user مال الحساب، شو اسمه، حسابنا الجديد، وضيفوه. راح افتح لكم بث هناك بذاك حسابنا لان هذا محظور.